ورجعنا لكم حلقة 3، كيف تسرع القطار. يعني انتم تمشون به، انتم تحركوا، بس اذا تريدون طيارة يمشي، اول شي تختار هذا، وتختار ايضا هذه، وتختار الزر، لا، وتختار هذا النوم، وتجي وتختار الكوب، تقعد بيه الكوب، تجي تحط سكين بين كل شوية. اذا تحبها سريعة كلش تحط هاي الشي، تحط هذا، تريد تحط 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 ايش قد ما تريد، تحط بصفه هذا، وايضا تحط هذا. يعني شي بسيط، كيف تسوي سكة قطار سريعة مثيرة للشفقة. يعني انت ما تعرفون شنو شفقة؟ يمكن شفقة يعني حماسي، شي حماسي. عيني عيني، تحط هاي هيجي، فهمتوني؟ تحط هاي هيجي، تجي تشغل هاي، لازم يصير هذا اللون احمر. شغلها، شغلناها، شغلون كلهم كلهم، شغلون كلهم. جربوها ودعوا لي، واريد منكم like like subscribe واشترك بالقناة. تحط هاي باعوا، تمشوها بدي شوي، باع السرعة، باع، ويل الله ويل، شنو السرعة الخطيرة، خطيرة خطيرة، كرة خطيرة في منتصف الجبهة. تنزل تجيب مثلا، تجيب اي وحش، مثلا بقرة، بقرة هي حلوة، قاش آدمية. صعدت البقرة، البقرة صعدت. للقاء، like، subscribe، واشترك بالقناة.